مش لاني عم بحكي عن king العطور الرجاليه Creed Aventus، يعني هذا الفيديو موجه فقط للشباب، هذا الفيديو للنساء مثله مثل الشباب. طلبتوا مني بدائل ل Creed Aventus، رح اعطيكم بدائل حتى نسائيه، فاحضروا الفيديو للاخير. ومبدئيا مشان نكون على نفس ال page، Creed Aventus بالريحه ما في شيء ممكن يتفوق عليه، لكن بالاداء كثير في عطور ممكن يتفوق عليه، تحديدا كاداء مقابل السعر. بنبلش بالبدائل من الاغلى، مش عارف اي اغلى بصراحه، لكن رح ابلش بال Loewe. اذا بتلاحظوا حتى عندي الشكل القديم مش الجديد. ما بنصح فيه كثير لانه بالرغم من اني بشوفه اقرب واحد ل Creed Aventus النسخ القديمة بالطابع ال smoky وال earth اللي فيه، لانه ما تفوق عليه بالاداء كثير، والسعر ممكن يكون النص، لكن كملوا البدائل للاخير وانتم قرروا. اكيد انتم عارفين انه رح يكون على هاي ال list. ليش Nishane Hacivat؟ تحبه تكرهه هاي مشكلتك، لكن العطر من اقرب العطور ل Creed Aventus النسخ القديمة اللي بتكون اكثر smoky، طحلبيه، mossy، قوية. برايي العطر اداء ممتاز جميل، في كثير ناس ما بتحبه، اذواق بترجع لكم، انتم جربوا وقرروا. Cedrat Boisé من Mancera، اللي بيقول لي انه مش شبه Creed Aventus ومش على خط Creed Aventus لازم يتعالج صراحه، لانه العطر واضح جدا انه مستوحى من Creed Aventus. اكيد citrusy اكثر، في اختلاف بالريحه، لكن من profile Creed Aventus. اللي بيعجبه العطر ال Aventus اكيد رح يعجبه Cedrat Boisé، ما حدا يقول لي انه مش على نفس الخط. Montblanc Explorer من النسخ اللي بتكون اقرب للطابع الجديد لعطور Aventus، اللي بيكون fruity اكثر، خشبي fruity، جميل جدا العطر، رسمي و everyday use للشباب بسعر ممتاز. هلا هذا العطر من قصة اسمه Nexus، بس هو بيجي package فيه عطر تاني، اتوقع ما بتقدروا تاخذوه لحاله، لكن Nexus قريب جدا من Creed Aventus، لكن شوي citrusy fruity، يعني فيه twist خفيفه، لكن بيعطيكم ال profile او ال DNA تبع Creed Aventus باداء جيد جدا، جيد لجيد جدا. طبعا الكل بيعرف Armaf Club de Nuit Intense Man، انا شخصيا مش من محبي هذا العطر، لكن يعني بشوف كثير ناس بتحبه وبتفضله، حتى ما عمري ما استعملته قد ما قديم. عطر اكيد صناعي بسعره يعني، لكن كريحه قريب جدا للي بيحب Creed Aventus بهذا السعر، option كويس. اغلب العطور هدول ما عدا Cedrat Boisé اغلبهم رجالي، بس هون معي عطرين. اول واحد من Atelier Cologne، Musc Impérial. Musc Impérial بيكون musky، بس يعني مثل كانه twist musky من Creed Aventus، musky creamy رائع جدا جدا. انا بستخدمه لكن مناسب للجنسين، بنصح فيه السيدات لانه profile رح يكون جديد عليهم بريحه لازم تجربوها. والاخير كمان بميل نسائي، مرات بستخدمه لكن بحسه مرات بميل نسائي، هو من Strada Avenue Montaigne. هو عبارة عن ريحه بتحسها Creed Aventus مع Baccarat Rouge، بغض النظر عن المكونات spicy citrusy، لكن انا هون بشم فيه ريحه pineapple، عصير اناناس واضح بتدرجه، كمان بصير sweet، فيه sweetness تبع Baccarat Rouge، فهو mix ما بين الاثنين. العطر جميل جدا بحد ذاته، كمان بنصح فيه السيدات والبنات. العطر daily، عطر لكل السنه، ضروري تجربوه، كمان للشباب يعني unisex. انتوا اتركوا لي بال comments شو في بدائل تانية بتنصحوا الناس انهم يجربوها. انا كمان اذا بتحبوا تسمعوا اكثر من عطور تابعوني. شكرا.